كان يبتز بالتريكو تاع الجزائر يساوم في والفتو والفتو. زيدان جاب la Coupe du monde لفرنسا، استقبلتوه في الجزائر. ديشون جاب la Coupe du monde لفرنسا، رحتوا منا كرمتوه. بنزيما دا ال Ballon d'or، ما حلبكم ما والو، كي خلاص طفات شمعتو جا للجزائر. وليت تقولوا من اصول جزائريه، ما نستعرفش به، انا جزائري. زيد بنزيما كان يبتز بيكم، كان يبتز بالتريكو تاع الجزائر يساوم في فرنسا هكذا، زعما قاعد يقول لهم باللي vive l'Algérie. نهار اللي عاودوا عيطوا لفرنسا باش يبينوكم باللي ال chien راح يجري. ها دوك تقولوا على كي كان يدي في ال Ballon d'or، على ثم كي طلع باش يدير Ballon d'or ما قالوش vive l'Algérie؟ ها على ثم ما جابش Ballon d'or وجا احتفل بها هنا في الجزائر. بالماضي كي جاب للجزائر، 29 سنة ما ديناش la coupe، كي جاب للجزائر la Coupe d'Afrique اتاكيتوه كاع. نتوما نهضر عليكم، باينين شكونكم اللي راكم تطبلوا. محرز في 2016 داه احسن لاعب في انجلترا، واحد فيكم ما لبس له البرنوس وكبر به، قالوا وليد الجزائر شرفنا. بونجاح ماركا في la finale contre السينيغال، عطاو له فواياجا تاع كيسان، شو راح يبيع لاتاي، ها او جاي الصيف راح يبيع لاتاي في البحر، ما عندوش واش يسترزق مسكين. بلايلي جاب Coupe d'Arabe، ماركاها من تيزرواطين. الله غالب والفت.